مساء الخير، شلونكم بنات؟ شلون صحتكم؟ وش اخباركم؟ شلونكم بنات؟ طبعا شلت الفراش الشتوي من هاي الغرفة مال الطابق الثاني، ورحت هسه بنات عندي راح انزل البردة ورحت اغسلها، فقلت راح اسد الفيديو بنات وانزل البرد، وبعدين بنات ارجع لكم. خلينا نشوف شو نسوي هسه بنات. بديت اليوم، راح اخليه يومين هذا الفيديو، راح ابدي من العصر، راح اغسل البرد وخلنا نشوف ايش رحت اسوي. هسه هنا بنات بعد ما نزلتهن خليتهن بالغسالة، خليت ماي وقاصر، وبنات مايهن يعني كلش وسخ، كلش يعني وسخ بنات، لان ما غسلتهن من حطيتهن لحد الان ما غسلتهن. خليكم ويانا وخلنا نشوف بعد شو نسوي. هسه بنات عندي همينه هاي بردة الصالة، همينه رحت انزلها وبعدين ارجع على الفوق همينه انظفهن واغسل الوردات. خليكم ويانا. هسه بنات ذبيت البردة وكملت، راح شو اسوي؟ راح انظف اول شي الاطار وبعدين ارجع هم على الغرفة هم اكمل الاطار والسبلت. هسه بنات بعد ما كملت عندي الفوق السبلت والاطارات مال البوردة، راح انظف الشبابيك وامسحها. خلينا ننظفها شوي من التراب والفلين هذا الواقع من فوق. عن التراب شوي امسحهن عن ما يلوخن البرد. هنا بنات عندنا نخلات ورا البيت، بنفتح الشباك طبعا هذا الطابق الثاني، نشوف ذني شو اسمها النخلات مالاتنا. شوفوا بنات مطلع النخل طلعات. هسه بنات همين رحت ابدل غير وصله وراح انظف كل الزين انا مود هسه هاي، لان الوصله صار بها كلها تراب. هسه بنات عندي ظلن عندي شسمهن راح انظفهن فرد نوبل بنكار، راح اكملهن بنات وياكم تنظيف. هسه بنات كملت هذه البردة البنكة، والحمد لله بنات والشكر كملت وحدة، لان بنات هذا الطابق الثاني كلش عالي كلش، والعالي وجه الله كلش عالي، يعني اعلى من الطابق الجوه. هسه يا بنات هسه كملت شو اسمها البنكة مالت الصالة بنات، لان ما قدرت اصور، ما اقدر اكمش الكاميرا يعني اصور وامسح، لان البنكة تعرفونها بنات تهتز، وانا صاعدة على الدرج فيصير عندي بنات صعوبة. هسه بنات عندي ذاك الرف راح اغسل الورد، ورحت امسح ذاك الرف وبعدين امسح الجدران. هسه بنات رحت انزل ذني، شوف كمية التراب بنات، عبن الطابق الثاني مو مثل الطابق الجو بنات، الطابق الثاني يعني يصير كله تراب، لان دائما افتح الباب مالت الصالة هاي فوق. دائما افتحها. اللي وصلت لهنا بنات لا تنسانا من ال like على مود يصعد لنا الفيديو بنات الاكثر عدد، فضلا وليس امرا. وهذا الروتين بنات تحفيزي وليس تعليمي للبنات، تحفيز ان شاء الله الشهر رمضان. هسه بنات راح انزل هذا الورد، نغسله وانظف المكان مالته وبعدين اراجع المكان. بس هسه خلنا انظف بنات هذا عندي القاطع مالت كرمون الحمامات، راح امسحه انظفه من التراب وحتى الرفوف. هاي الرفوف شفت بنات غبار التراب اللي بيها، راح انظفها. نصعد الدرجة. هسه راح امسح عندي هذا اول رف بعد ما كملت، عندي ظل الصفحة من الجامات، بس خلنا اكمل هذا الرف وياي فرد نوب على مود انزل من الدرج، لان صاعدة كلش عالي ما اقدر بنات اصعد واظل انزل اصعد وانزل، كلش يتعب طبعا الدرج بنات. بنات بعد ما خلصت الجام عندي، هسه عندي هذا الألمنيوم القاطع همي أنا بديت أمسح بيه بعد ما نظفت طبعا الجام كل الزين، والما مسحته بوصلة رطبة، وبعدين همينة رجعت طبعا أقطع التصوير بنات وأرجع همينة أنظف، لأن ما أسيطر مثل ما قلت لكم بنات، لأن عالي. امسح وارجع امسح وارجع من هنا من اصف الجامات عندي. هسه بنات كملت الغرفة بالخاولي ونظفتها، وهسه بديت عندي بنات بالصالة. هسه بنات عندي راح امسح الجدران، راح بللت بس الخاولي بنات، ما وقفته ما خليت بيه زاهر على مود ما يتشلف عندي. هسه بنات عندي هنا كملت من الغرفة، نظفتها وكملتها. عندي هنا جدران الصالة. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا. هسه بنات بعد ما خلصت الجدران. كملته. هسه عندي بس هذا الجدران السيراميك ضل عندي، والنوبه رحت اشكل بنات عندي البرد، بعد ما عندي شيء، خلصت وانظف القاعيه، راح اغسلها ان شاء الله. وصال نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا نوصل أهلا. انا بنات رحت امسحه هسه بالخاولي، عندي خاولي ناشف وامسحه بيه، فما اقدر اغسله بنات، لان تعرفون طابق الثاني هم وش اسمه والقاعية بورسلين، فما يحب الماي. هسه بنات عندي بالخاولي وراح امسح الجدران كله، ما خليت طاسه، خليت بالزاهي بنات بالوهوه، زاهي وماي، ما خليت طاسه، لان كلا ايدينا بنات شكل تشق اصابيعي، ما خلى بي هذا القاصر، قاصر كلش قوي. هسه يا بنات بعد ما صار هم ثاني يوم، طبعا هذا الفيديو سويته كم يوم، سويته 3 ايام، يعني هذا الطابق الثاني بنات سويته لكم 3 ايام. هنا خليت زاهي، خليت ماي، وهنا رحت اجلف عندي الصاله. ليش بنات 3 ايام؟ لان عندي تعزيلات كلش هواي بنات، لا تشوفون هذا اللي صورت لكم اياه، طبعا بنات كلش قليل اصور لكم اياه، يعني على فرغات وصورت لي شويه، وعلى الفرغات ما لان بنات ما لحق، تعرفون بنات طلاب. هل اصور شويه يعني وارجع، ارجع واصور شويه. عندي ملابس يعني للمحل هنا انا مصفطه بكراتين، فهمين عزلتها وش اسمه وصفطتها، هي بكراتينها بس صفطتهن بنات عدل. وعندي مبردات همين هنا فوق نزلتهن لي جوا، المبردات نزلتهن بنات بالطارمة على مود اريد اقفض الفوق فرد نوم للصيف، ما ظل همي انا ارجع همي اعزل، لين عزلت اللي جوا المبردات وصفطت المكان كله. مرحب يا هلال. هنا بنات كملت جلب بالفرشة، هنا عندي امسح بالماسحة، وبعدين بنات ما ذبيت ماي هواية، بعدين ارجع بالخاولي بنات كلش انشفه كلش زين بنات، يعني البرد همين علي انا همين رجعتهن على كيفي، لان يريدن وقت، تعرفون يعني كل برد طبقتين بالثلاثة، وهذا يريد وقت يعني على كيف، مو مثل السكة بساعة بساعة تلبسها للسكة، تلبسها البردة بساعة بساعة مثل الحلقات، يعني هذا يريد دقة وعلى كيفك، يعني على الدرج وتلبس بهم، تلبس بهذا الأطار اللي مخلينه هسه، يعني هذا الموديل هو الجديد، مو مثل غعناه قبل بساعة بساعة على مود الشكلها. هنا أنا بس أكمله، ما ذبيت ماي قليل على مود ما يصير عندي الشرشغة القاع. أرجع بالخاولي بنات حنا أرجع أنشفه كل الزين، وألبسه يلبس وأعلق عليه البلكات على مود ما يظل عندي ماي رطبة، ما يظل عندي رطبة البنات القاع. هسه بنات الصالة همينة جلفتها جلفة زينة، بالزاهي وقاصر، ذبيت شوية قاصر بنات على مود اللمعة، شلون يطلع لمعة، يعني هذا بنات لحد الآن أنا ما ماسحته بالخاولي. هسه رحت نوبة، راح أنشفه بالخاولي، وخلنا نشوف بنات لوين نصل وش أصور لكم بعد. ما شفت بنات بعد عندي النقط تسهيل الله والباب، هسه رحت أصورهن وياكم. خلنا نكمل بنات بالخاولي وارجع. لأن رمضان يجمعنا. طبعا بنات شغلت السبلت، لا تقولن بنات يعني ايش دعوة، 3 ايام ظليتي تشتغلين بيه. بنات يعني عندي ملابس، عزلتها الشتوية مالت جهالي، وعندي غرضات همينة عزلتها البطانيات، عندي بطانيات زايدة همينة بنات طلعتها وعزلتها صفطتها وضميتها سلفنتها يعني بكياسة نايلون وضميتهن البطانيات. هنا عندي بنات، ظل عندي بس الباب، راح عندي امسحها مسحة كلش خفيفة مثل ما قلت لكم. وبعدين ارجع على النقاط همين راح امسحهن هيك مسحه خفيفه، هنا ما بيهن شي، بس عندي بس الباب راح امسحها، ما بيها شي، بس هيك غبار مال تراب وهيك كمشه مال كمشات مال لما نكمش الباب، بس هذني ما بيها شي. هنا عندي همين النقاط. الوصلة بنات ما مبللتها، بس هيك قليل، يعني رطوبة كلش قليلة، لين لا يابسة همينة ما تنظف. هنا بنات عندي همينة مالات الصالة، همين ناخذ عليهن مسحة خفيفة. عندي مالات الصحيات بنات، هذني النقاط كملتهن الحمد لله والشكر. هسه بنات عندي الغرفة هاي مثل ما شفتوا بنات كملتها والحمد لله والشكر، مثل ما شفتوا النظافة، وشغلت السبليت، النظافة والعطر بنات، العطر مالت القاصر والزاهي والماي، النظافة بنات صدق تجنن. هسه اللي هنا هاي كملنا الغرفة، وهنا همينة بنات مسحت شو اسمه، مسحت الباب مثل ما شفتوا، وهنا المغسلة همينة نظفتها بنات هي والجام، هاي كلها نظفتها، والجامات انا نظفتها همينة وياكم. واللي هنا بنات نختم فيديونا ومع الف الف سلامة. وهنا بنات همينة تكرمون غسلت هاي السحاقة مالت الحمام ونظفت، جففتها وشريتها بعد ما تيبست، وهمينة خليتها. ومثل ما شفتوا هنا البرد انا علقتهن، الورد رجحته لمكانه كله غسلته ورجحته. ولا تنسونا بنات من اللايك لان نستحق بنات على كثر ما تعبنا بالفيديو بنات. مثل ما قلت لكم والله سويته 3 ايام. هاي عندي الباب هنا اللي تطلع على السطح، هنا بنات السبلت مالتي هذا هنا، شو اسمه، عفته باللايلون مالته، ما فليت اللايلون لان بعد وقت ما شغلته هذا، بس شغلت عندي بالغرفة. لا والله هذا مشغلته. اللي هنا بنات ينتهي فيديونا مع الف الف سلامة بنات، bye bye.